السلام عليكم أعزائي التلاميذ. ترحب بكم في فيديو جديد من فيديوهات مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا جميع الشعب العلمية. بطبيعة الحال خيار فرنسي. إذا في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نشوفوا واحد البرهان اللي هو مهم في مادة الرياضيات اللي تنسموه لو ريزونمون باغ ديسجونكسيون دي كا. ريزونمون باغ ديسجونكسيون دي كا بالعربية تنسموه البرهان بفصل الحالات. داكوغ، يعني تكون عندنا واحد الدراسة كنفصلوا الحالات. افضل مثال اللي نطبقوا في هذا البرهان هو في هذا التمرين اللي غادي نعطيكم دابا. عندنا فيه معادلة وعندنا فيه واحد المتراجحة ايكواسيون واحد لينيكواسيون. داكوغ، اذا غادي نبدا بهاد ليكواسيون. ريبونس، بغيت نجاوب على هاد ليكواسيون اون ريزو la valeur absolue ديال x moins 1 plus la valeur absolue ديال ديال 2x moins 3 égale 6. فين ما تشوف la valeur absolue في شي ايكواسيون ديما فكر في هذا الريزونمون هذا باغ ديسجونكسيون دي كا. سورتو ملي يكون عندك دو فالور ابسولي، هنا عندنا الفالور ابسولي الاولى وهاد الثانيه. حنا باش نجاوبوا على هاد ليكواسيون خص ضروري نحيد هذيك الفالور ابسولي، وباش نحيد الفالور ابسولي ضروري خصني نعرف لو سين ديال هذاك الشيء اللي كاين على الانتيريور، على داك الشيء اللي كاين لداخل. انا مازال ما تعرفش اكس موان زان، ما عارفش لو سين ديالو فوقاش تكون بوزيتيف فوقاش تكون نيجاتيف، لان عندي واحد لانكوني اللي هو اكس. دو ميم شوز ايسي. اذا انا شنو تندير باش نعرف لو سين ديال داك الشيء اللي كاين لداخل؟ خاصني نمشي ندير واحد طابلو سين ندرس فيه الاشاره ديال هادشي اللي كاين هنا داخل وهذا. دونك هاد الطابلو سين شنو تندير فيه؟ شوفوا معايا الله يرضي عليكم. كنمشي ندير طابلو سين. شنو تندير في هاد الطابلو سين؟ بروميير لين تيكون خاص غير ب اكس، هنا موان لانفيني وهنا بلوس لانفيني. داكوغ، هاد الكاز الاولى باش تنعمرها بهادشي اللي كاين هنا داخل هاد لا فالور ابسولي اكس ناقص واحد. الكاز الثانيه بهادشي اللي كاين هنا اللي هو 12 اكس موان 3. داكوغ، تري بيان. من بعد تنشوف هادي فين تتنعدم، البلاصه اللي غادي تانولا فيها. باش نعرف هادي فين تنعدم كنمشي ندير هاد المعادله، كنشد هاد التعبير نديرو كيساوي 0 اكس ناقص واحد يساوي 0، نحل هاد المعادله اش تولي اكس تساوي واحد. دونك هاد التعبير تيتانولا في واحد. مزيان. دو ميم شوز بالنسبه ل 12 اكس موان 3، بغيت نعرفها فين تتنعدم، غنمشي ندير هادي تتساوي 0. 12 اكس موان 3 ايكال 0، تبقى 12 اكس 3 الجهه الاخرى صافي اكس ايكال 3 سور 2. يعني بحال هادو نديرهم غير في الوسخ. تري بيان. دونك عندي 3 سور 2 عندي 1. فين هو الكبير؟ هو 3 سور 2. 3 سور 2 راه صافي دير 1 فيرغول شي حاجه. دونك كنرتب هاد الاعداد، الصغير على اليسار والكبير على اليمين. ديما الاعداد تكون مرتبه ترتيب تزايد في هذا المنحى هذا. من موالين في بلوس انفين الاعداد غادي تتكبر. مزيان. الا جبت 3 على 2 هنا واحد هنا راه صافي مشى ليا كلشي، مشات ليا الكيسيون الاجوبه كلهم مشاو ولا كلشي عندي غلط. دونك رد البال، كندير واحد الخط هنايا، ندير واحد الخط هنايا. بالنسبه لهذا التعبير فين لقيتو تينعدم في واحد، تنجي هنا عاد واحد ندير واحد زيرو هنايا، صافي دير عندنا اكس موان 1 il s'annule en 1 كيتنعدم في واحد. دو ميم شوز بور سيت اكسبرسيون il va s'annuler en 3 sur 2 غادي تنعدم في 3 sur 2. هنا ندير واحد زيرو. تيبقى دابا هنا خصني نحدد لي سين. عندنا قاعده حنايا معروفه الله يرضي عليكم، ملي تتكون عندي واحد البولينوم على هذا الشكل ax plus b، a c'est un nombre réel، b تا واحد nombre réel. الا بغيت نعرف هاد التعبير بغيت نحدد ليه الاشاره ديالو، كنشوف فين تينعدم ومن بعد على يمين البلاصه اللي تينعدم تتكون اشاره a، وعلى اليسار عكس اشاره a. نوضح اكثر، ناخذ هذا المثال مثلا. هذا هنا التعبير راه تيتكتب على هذا الشكل هذا، هنا راه هي واحد و b هنا راه هي ناقص واحد، لان بحال عندي زائد ناقص واحد. انا في الاشاره تهمني غير هذاك العدد اللي مضروب في اكس. شنو العدد اللي مضروب في اكس هنايا؟ هو كي داير بوزيتيف كنشوف هاد التعبير تينعدم في زيرو ياك، على يمين ديال زيرو كندير غير لو سين ديال يعني هنا تكون بلس وهنا بلس. علاش؟ لان هاد واحد اللي مضروب في اكس هنا راه بوزيتيف، بلس بلس. الجهه الاخرى تنديرو عكس هاد الاشاره موان. دو ميم فاصون هنايا التعبير فين تينعدم هنا، اذا هنا شنو تكون لو سين دو
هنا شنو هي دو كي داير بوزيتيف دونك كندير بلوس، جا الاخرى اليسار ديالها زيرو كنديرو العكس ديالها بلوس موان. هاد الطابلو سين شنو عطاني هنايا؟ عطاني هاد التعبير هو تيكون نيجاتيف في هاد الانترفال موان انفيني واحد الا كان اكس كينتمي لهاد المجال، و بوزيتيف على هاد الانترفال من واحد حتى لبلوس انفيني. دو ميم شوز بالنسبه لهاد التعبير الثاني، ها هو نيجاتيف من موان انفيني حتى ل 3 سور 2، و بوزيتيف في الانترفال 3 سور 2 جوسكا بلوس انفيني. هنا ملي تندير الطابلو تين تحدد ليا الدراسه ديالي. اذا هنا ندرس يكون عندنا حالات، كيفاش نعرف شحال من حاله؟ واش حاله وحده اللي عندنا ولا جوج ولا ثلاثه؟ كنشوف شحال من لي كورون عندي هنايا. هذا تيتعتبر هذا كورون بين هذا الخط هذا وهذا، هذا كنعتبره بحال شي كورون بين هذا الخط وهذا، هذا راه كولون وهنا كولون. دونك عندنا 3 كولون، دونك كيكون عندنا ثلاثه الحالات. الحاله الاولى بروميير كا، غادي ندرسو هاد الحاله هادي سي اكس ابارتيان لهاد الانترفال هذا. نشوف هاد ليكواسيون كي غادي تولي سي اكس ابارتيان لانترفال موان لانفيني 1، وندير هنايا مغلوق، هاد موان لانفيني راه ديما تيكون مفتوح. تري بيان، كنجي لهاد ليكواسيون نكتبها ونشوفها كي غادي تولي لنا. خصني نحيد دابا لا فالور ابسولي بلوس 2x moins 3 égale 6. Et par la suite, je fais quoi? هاد x moins 1 كي داير هنا في هاد الانترفال موان انفيني هاد الانترفال x moins 1 كي داير الى نيجاتيف، وهاد 2x moins 3 تاهي كي داير في هاد الانترفال الى نيجاتيف. دونك هادو بجوج اللي كاينين داخل ils sont نيجاتيف في هاد الانترفال. اذا نحيت لا فالور ابسولي، والقاعده ديال عندنا اذا كانت لا فالور ابسولي الداخل ديالها واحد نومبر نيجاتيف، ملي تنحيد هذيك لا فالور ابسولي النتيجه شنو تتكون؟ كتكون لوبوزي ديال هذاك العدد. هذه قاعده هادي انا كتبها لكم، عقلوا لي الله يرضي عليكم. لا فالور ابسولي ديال اكس كتساوي اكس فوقاش الا كان اكس بوزيتيف. اما الا كنت عارف اكس نيجاتيف ما كتكونش اكس، كتكون لوبوزي ديال اكس اللي هو شنو هو؟ موان اكس. هادي عقلوا ليها، هادي صحيحه فوقاش الا كان اكس بوزيتيف كنحيد لا فالور ابسولي وهذاك النومبر بوزيتيف تيبقى هو. اما الا كان اكس نيجاتيف ملي تنحيد لا فالور ابسولي كنكتب لوبوزي ديالو اللي غادي يكون بوزيتيف بطبيعه الحال. لوبوزي ديال اكس راه هو موان اكس. بحال مثلا لا فالور ابسولي ديال موان 7، لا فالور ديال ابسولي ديال موان 7 بويسكو موان 7 نيجاتيف، لوبوزي ديال موان 7 شنو غادي يكون؟ هو 7. داكوغ فوالا. هادشي اللي غادي ندير هنا، قلنا هادي وهادي سون نيجاتيف من خلال الجدول في هذا الانترفال. دونك ملي نبغي نحيد لا فالور ابسولي غادي نكتب لوبوزي ديال هذا. شنو لوبوزي ديال هذا؟ من الاحسن نكتبو بين قوسين موان اكس بلس 1 بلس نفس الشيء هنايا لوبوزي ديال هذا شنو هو؟ لأنه هادشي راه نيجاتيف، ها هو فينا في هاد الانترفال راه نيجاتيف، تولي موان 2x بلس 3 إيكال 6. كنمشي نحل هاد المعادلة هادي، نحيدو لاكواس موان x بلس 1 بلو هنايا لي بارونتيز مسبوقين بزائد دونك حتى حاجة ما تبدل، غير هو بلس مع موان تولي موان 2x بلس 3 إيكال 6. Moins x moins 2x c'est moins 3x, et 1 plus 3 donc c'est 4. Et après, moins 3x égale à 6 moins 4. Moins 3x égale à 2. Donc x égale à 2 sur moins 3. وهاد الموان نطلع الفوق غتولي moins 2 sur 3. إذا شنو لقيت هنايا؟ لقيت هنا اس نشوف بعدا هاد العدد ديما ملي نجاوب هنايا هاد ليكواسيون حليتها، ولكن ساشون كو اكس ابارتيان هاد الانترفال. كنشوف هاد العدد واش كاين في هاد الانترفال ولا لا. الا كان تناخدو، الا ما كانش ندير لونسومبل فيد. واش ناقص 2 على 3 كاينه في الانترفال موان انفيني واحد كاينه. دونك هادي نسميها اس واحد لان مرتبطه ببروميير كا. ما بغيتش نسميها اس، سميتها اس واحد لان في دوزيام كا تكون عندنا اس 2، في التروازيام كا ولا اللي تكون عندنا اس 3. دونك اس شنو تساوي هاد العدد هذا موان 2 سور 3. دابا شنو غادي ندير؟ غندوز دوزيام كا. دوزيام كا شنو غيكون فيها؟ شوف سمينا هاد البرهان ديسجونكسيون دي كاي. حنا فصلنا الحالات، هضرنا على الحاله الاولى ها هي السوليسيون. ندوزو دابا للحاله الثانيه.
نهضر على هاد الكولون، على هاد ليسباس او على هاد لانترفال. الا كانت اكس كتنتمي لهاد المجال، هاد التعبير كي داير هنايا الي بوزيتيف وهذا كي داير الي نيجاتيف، ونشوف ليكواسيون كي غتولي، يعني نخدمو بنفس الطريقه اللي درنا هنايا. سي اكس ابارتيان لانترفال l'intervalle اللي هو 1 3 sur 2 ديما مغلق 1 3 sur 2. l'équation كي غتولي نجي نكتب l'équation x moins 1 plus 2x moins 3 égale 6. هنايا هاد ليكسبرسيون كي دايره في هاد الانترفال il est positif دونك حتى حاجه ما غادي تتبدل. x moins 1 درت لي بارونتيز، سي ميو ندير لي بارونتيز من بعد نحيدهم. 2x moins 3 كي داير في هاد الانترفال il est نيجاتيف دونك هنا نكتب لوبوزي ديال هذا، المقابل ديالو راه هو موان 2، تنغيرو غير الاشاره ديال الحدود في بالنسبه للوبوزي. بلس 3 ايكال 6. مزيان، من بعد نحيد لي بارونتيز تولي x moins 1 moins 2x plus 3 égale 6. x moins 2x c'est moins x et moins 1 plus 3 c'est plus 2 égale à 6. غتولي عندي moins x égale à 6 moins 2 moins x égale 4. ça donne que x نضربو هنا في moins 1 ولا moins 1 تولي x égale à moins 4. كنشوف هاد moins 4 واش كاين في هاد الانترفال. moins 4 ما كاينش في هاد الانترفال، 3 sur 2 راه هي 1.5 دونك الانترفال 1.5 ما فيهش هاد moins 4. دونك شنو تنجي نكتب هنايا et puisque فوالا ناخدو ورقه اخرى فوالا نكمل هنايا. شنو تنجي نكتب هنايا et puisque moins 4 n'appartient pas à l'intervalle نحنا خدامين فيه دوزيام كا خدامين حنا غير في الانترفال n'appartient pas à l'intervalle 3 sur 2. اذا هاد الحل اللي لقيناه ما لقيناش كينتمي، وبالتالي هادي تنعتبرها ما عندهاش سوليسيون. الوغ اس 2 شنو غتساوي لونسومبل فيد. ندوزو دابا troisième cas. D'accord, troisième cas, نرجع للجدول. شنو عندنا في troisième cas؟ premier cas de l'intervalle, deuxième cas si x appartient à l'intervalle, troisième cas نقول si x appartient à l'intervalle 3 demi plus l'infini. هاد التعبير كي غادي يكون هنايا il est positif وهذا il est positif. دونك في ليكواسيون هذا راه بوزيتيف وهذا بوزيتيف، يحيدوا لي فالور ابسوليت حتى حاجه ما تبدل. تيكون عندي هذاك الشيء اللي كاين داخل بوزيتيف كنحيد الفالور ابسوليت تيبقى داك لو نومبر بوزيتيف. دونك شنو نجي نكتب هنايا في الدوزيام كا si x appartient à l'intervalle 3 sur 2 plus infini. 3 sur 2 plus infini ديما عند الانفيني كيكون الانترفال اوفير، هنا غنديرو فيرمي. ليكواسيون كي غادي تولي x moins 1 plus la valeur absolue ديال 12x moins 3 égale 6. Donc هنايا puisque هاد لي دو اكسبرسيون اللي كاينين هنا à l'intérieur sont tous toutes positives. هاهي بوزيتيف على الانترفال وحتى هادي بوزيتيف. دونك هنا نحيد لا فالور ابسولي لانه هادشي اللي دابا اللي كاين هنا في هاد الانترفال sont positives. دونك غتبقى x moins 1. بغيت تخلي بارونتيز خليها، ما بغيتيش بلاش. هنا عاوتاني 12x moins 3 égale 6. x plus 2x نديرو la simplification c'est 3x moins 1 moins 3 c'est moins 4. وهاديك moins 4 نحولها ديريكت للجهه الاخرى شتولي 6 تبقى، وهاديك moins 4 اللي عندنا هنا ملي نحولها تولي plus 4 غتولي 3x égale à 10. ça veut dire x égale à 10 sur 3. خصني نتاكد واش هاد 10 sur 3 واش كاينه في هاد الانترفال. 10 sur 3 c'est 3, شي حاجه، وهنا 3 sur 2 c'est 1,5. دونك 3, شي حاجه راه كاينه هنا في هاد الانترفال من 1.5 جوسكا بلس انفيني. هاد 10 sur 3 راه كبار من 3 على 2 بمعنى راه كاين هنا في هاد الانترفال. دونك هنا شنو غادي نكتب S2 ايكال كوا ايكال 10 sur 3. كون ما كانش هاد العدد كاين فيه هنا حتى هنا نديرو اس باردون هنا S3 ندير S3 كتساوي لونسومبل. ولكن مادام ان هاد السوليسيون لقيت كاينه في هاد الانترفال دونك تناخدو. دابا في الاخر شنو تندير كونكلوزيون. دابا نجاوب ندير كرون اس كنجمع لي سوليسيون كلهم اللي حصلت عليهم. S1 فوالا S1 شنو لقينا moins 2 sur 3. نجي نكتب moins 2 sur 3. بالنسبه
اس 2 كنا لقينا لونسومبل فيد، دونك ما تنديروهش معنا، ما عندناش حل. و اس 3 كنا لقينا 10 سور 3، دونك كنزيد هنايا. اذا هاد ليكواسيون راه تتقبل عندها دو سوليسيون، موان 2 سور 3 و 10 سور 3. دونك هنايا طبقنا هاد الغيزونمون اللي سميناه غيزونمون باغ ديسجونكسيون دو كا. ما عندناش شي حاجه اخرى من غير هاد الغيزونمون، شي حاجه اللي مقبوله ولا غايفهمها التلميذ من غير هاد الغيزونمون ما كايناش. داكوغ. اذا الله يرضي عليكم نعرف فوقاش اوبليجي انني نفكر في هاد الغيزونمون. يعني في هاد لو كا عندك دو فالور ابسولي، شي ايكواسيون دايره بحالك، ضروري انك تفكر ليا في الغيزونمون. بارفوا تيكون عندنا دو فالور ابسولي نقدروا نخدموها بطريقه عاديه، مي في لا بليبار دي طون الا ما دزتيش في الطابلو تسين ودرتي بحال هاد درتي هنايا لي كا بروميير كا دوزيام كا سا ديبون شحال تكون عندك من كا، راه ما غاديش تجاوب بشكل صحيح. دونك فوالا بالنسبه للمثال الاول. ندوزو دابا لهاد ليكواسيون هادي باردون غادي تتبعوا معايا مزيان. انا نعطيكم بصفه عامه الله يرضي عليكم. فين ما تعطاكم شي ايكواسيون دايره بحالكم بي اكس كبر من كيو اكس، عندك واحد البولينوم هنا لداخل وهنا عندك واحد البولينوم وهنا عندك الغاسين. فين ما تلقى الغاسين كبر هنا تنهضر على كبر، اصغر حاجه اخرى عاوتاني. متى تكون عندنا اكبر ديما اول حاجه بعدا تنمشي ندير كنحدد الدومين دو ديفينيسيون، بحال الدومين ديال الدومين دو ديفينيسيون ديال الفونكسيون، باش تعرف فوقاش هاد ليكواسيون يكون عندها ان سونس ماتيماتيك. داكوغ. من بعد شنو تندير؟ انا نحدد الدومين دو ديفينيسيون، عرفت فين البلاصه غادي نخدم، باش من بعد ملي نلقى لي سوليسيون خاص هادوك لي سوليسيون ضروري يكونوا في هذاك الدومين دو ديفينيسيون. الا كانت شي حاجه ما كاينش في هذاك الدومين دو ما كناخذوهاش، وهادشي راه غادي نشوفو بالتفصيل هنايا. دونك من بعد شنو تندير؟ كندير الدراسه ديال جوج الحالات، ملي يكون هذا بوزيتيف وملي تيكون نيجاتيف. كندرسو جوج حالات، ملي تيكون كيو اكس نيجاتيف نشوف هاد ليكواسيون الحل ديالها شنو غادي يكون، وملي تكون كيو دو اكس بوزيتيف نشوف ليكواسيون كيفاش غادي يكون الحل ديالها. اذا نعقل على هاد لو كا هذا، على هاد ليكواسيون كيكون عندنا دو كا، ملي يكون هذا بوزيتيف وملي يكون نيجاتيف. هاد ليكواسيون تتشبه لهادي تماما. دونك شنو تنجي ندير الله يرضي عليكم؟ يعني بحال هاد النوع ديال لي زينيكواسيون الا ما كنتيش شي بحالها ما تتجاوبش، فوالا ما دير حتى حاجه. هنا اون ريزو هاد ليكواسيون 2x au carré plus 1 moins 4. نبدا بالدومين دو ديفينيسيون. دومين ou bien l'ensemble de définition. Domaine de définition de cette inéquation. وكاين دي بروف اللي ما تيبغيوش تسموه كاع دومين دو ديفينيسيون، مي سي ميو نسموه دومين دو ديفينيسيون اللي ترمزو ليه بالدي. داكوغ مزيان. ابخي راه ملي تفوتو الباك راه تولو تعرفو غادي الامور تطور، غادي تولو تعرفوا تسميه اخرى لهاد الدومين دو ديفينيسيون بالنسبه للينيكواسيون. بون حنا بالنسبه للثانوي التاهيلي فوالا يخدم ليا غير بهاد الطريقه. هاد الدومين دو ديفينيسيون في الحقيقه راه هو غير كنشوف لينيكواسيون فينا انترفال غادي يكون عندها واحد لو سونس. فوالا حنا ما تيهمناش هاد الامور اللي هي تتبان شويه نظريه، اللي تيهمني هو براتيك، كيفاش غادي نجاوب على لينيكواسيون، هادشي اللي تيهمنا ياك. فوالا دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجه كنحدد مادام عندي غاسين وعندي لانكوني تحت من الغاسين ضروري نحدد الدومين دو ديفينيسيون. فوقاش عاوتاني نحددو هاد الدومين دو ديفينيسيون تتكون عندي فراكسيون وفي المقام عندي لانكوني اكس، بحال كيف تنخدم الدومين دو ديفينيسيون ديال الفونكسيون. الا تعرف تحدد الدومين دو ديفينيسيون ديال الفونكسيون راه هنا ما تلقاش مشكل، راه بنفس الطريقه. شنو نجي ندير هنا؟ اكس ابارتي ار، خاص داكشي اللي كاين داخل الانترفال خاصو يكون بوزيتيف. 2x au carré plus 1 بوزيتيف. تري بيان. هنا خصني نمشي نحل هاد لينيكواسيون. الحل ديال هاد لينيكواسيون راه هو دومين دو ديفينيسيون. مي بارفوا قبل ما تحل انيكواسيون ولا شوف شنو هذاك هذا راه كونديسيون. هادي شنو تعني؟ دي هي لي نومبر ريال اللي تيحققوا ليا هاد الشرط. هذا راه بحال شي كونديسيون شرط. داكوغ.
يعني الا كان هادشي اللي كاين هنا لداخل بوزيتيف هذا راه تيكون عندنا ان سونس، اما الا كان عندنا هادشي لداخل نيجاتيف راه مابقاش عندنا سونس. داكوغ. اذا هنا ديما شوف هاد الكونديسيون اللي عندك هنا واش توجور فيريفي ولا لا. حتى الا كان توجور فيريفي بلا ما تمشي تحل هاد لينيكواسيون، الا كان هاد الكونديسيون توجور فيريفي كيلكو سوا اكس ابارتيان كنجي مباشره وندير الدومين دو ديفينيسيون راه هو ار. هذا راه توجور فيريفي. علاش توجور فيريفي؟ لان هاد اكس او كاري كي داير بوزيتيف وضربناه في دو بوزيتيف بوزيتيف الا زدتي واحد هاد الكونتيتي راه ديما كبر من زيرو، لان بوزيتيف بليس بوزيتيف غادي تبقى هاد لا صوم ديما بوزيتيف، لا صوم ديال دو نومبر بوزيتيف ديما. اذا هاد الشرط راه ديما فيريفي. اكس كيف ما بغا يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ديما لا رفعناه او كاري وضربناه في جوج غيكون هادشي بوزيتيف زائد بوزيتيف. دونك اذا شنو تنجي نكتب هنايا؟ كنجي بويسكو la condition 2x au carré plus 1 égal à 0 est toujours vérifie, quel que soit x de r. Alors, on a mis cette condition toujours vérifiée quand j'ai directement d qui تساوي r. ناخذ اي عدد من r كشرش خدينا r ديما هذا تكون محققة. مزيان. اذا انا ملي نبغي نحل هذا المتراجع خاص الحلول يكونوا في r. متى تكون r ما عندناش مشكل، الحلول بطبيعة الحال خاصهم يكونوا في r يا لونسومبل كبير اللي تنعرفو. داكوغ. دونك متى تكون دي كتساوي r تنخدم عادي، ولكن الا كان شي انترفال من غير r شي انترفال كاين في r راه خاصني ملي نحل هاد لينيكواسيون لي سوليسيون ضروري يكونوا في هاد الانترفال اللي تنحل. دونك مادام r ما عندناش مشكل. هنا شنو تندير؟ بروميير كا قلنا عطيت قبيله شنو غادي ندير، تتكون عندنا ايكواسيون بحال غاسين كبر من شي حاجه ديما كنمشيو هذاك التعبير اللي كاين اللي مفيهش لاسيون، ولكن يكون هنا كبر ما تكونش صغر يكون كبر. كنمشي هذا نشوفو فوقاش غادي يكون بوزيتيف فوقاش غادي يكون نيجاتيف. وحتى الا كان عندنا نتاكد راسين بي دو اكس صغار من كيو دو اكس، حتى هنا تنديرو نفس الدراسه، يعني كنشوف ملي كيو دو اكس يكون بوزيتيف وملي يكون نيجاتيف. وي بيان سور حتى هنايا. دونك سوا كانت عندي هاد لينيكواسيون بحالك ولا بحالك الرمز كان كبر ولا صغر ديما نفس الدراسه كنشوف ملي يكون هذا بوزيتيف وملي يكون نيجاتيف دو ميم شوز ايسي. داكوغ. مزيان. وهاد لينيكواسيون تتعطى بزاف في الفورم سورتو لي سيونس مات. داكوغ. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غنجي ندير سي هادشي كامل الا كان بوزيتيف سي 2x موان 4 كبر من زيرو، سيتادير كوا غادي تمشي تحل هاد لينيكواسيون وتشوف لينيكواسيون الاخر اللي غتحصل عليها. كنجي للوسط ديالي 2x موان 4 كبر او يساوي زيرو، موان 4 الجهه الاخرى تولي 4 اكس تولي كبر من 4 على جوج، و 4 على جوج شحال راه هي جوج. كنكتب هاد الاخر نكتب على سيتادير كو اكس سوبيريور على 2 بلا ما تبقى تكتب في هادوك دير ما في الوسط هادشي. اذا اللي تيهمني هو هذا نعقل عليه سافدير سي اكس سوبيريور على 2. شوف انا شفت الحاله الاولى درست ملي غادي يكون هذا بوزيتيف سافدير ملي حليت الموضوع سافدير اكس خصو يكون كبر من 2. كنمشي لهاد لينيكواسيون الا كان هادشي بوزيتيف هاد لينيكواسيون كبر مناش من 2x موان 4 غادي نقوم بالحل ديالها ساشون كو هذا راه بوزيتيف. دابا واش ولا عندي؟ هذا راه ديجا بوزيتيف لانه غاسين، وهذا هنا نشوف لو كامل يكون بوزيتيف ولا عندي هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. دونك الا بغيت نحل هذا المتراجح وانا عارف هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف نقدر نرفعو سي 2. الا رفعناه سي 2 هذا الرمز ما تيتبدلش تيبقى هو علاش؟ لانه هادو لي دو سون بوزيتيف. رفعناه سي 2 تولي عندي 2x او كاري بلس 1 او كاري، وهنا شتولي عندي 2x moins 4 voilà peut-être
هنا كنت بغيت لانه غادي نطيحو في حلول اللي هي كبيره بزاف، باش ما نطيحوش في حلول لان غتكون عندنا لي غاسين. غادي نحاول هنا نقاد الامور، غندير غير اكس. داكوغ، غير باش ما يطولش الفيديو غندير باغ اكزومبل هنا اكس وهنا 2. داكوغ، فوالا. دو ميم فاصون هنايا اكس، غير باش ما نتعطلش. فوالا، راه لا ميم شوز، مكاينش عندنا مشكل. فوالا، هنا دونك كتكون عندنا اكس. انا كنت جي ديجا موديفي دونك ليكواسيون، مي ملي كتبت درت ليكواسيون واحده اخرى. دونك سي با غاف، انا غير باش امور تكون سريعه وتفهم الطريقه، لان اللي تيهمني هنا هو الطريقه تفهم. مبغيتش نطيح في شي كالكول اللي غادي يكون يتعطل والفيديو يزيد يتعطل كتر. داكوغ، فوالا. دونك شنو ندير؟ خديت هاد ليكواسيون ها هي كتبتها هنا. دونك امور دابا كلشي غادي تبدل. هنا اكس موان دو، لانه درت هادشي ملي غادي يكون بوزيتيف، مي غادي بدينا ملي يكون هادشي بوزيتيف. موان دو الجهه الاخرى، اوغوزمون انا اكس كبر من جوج، لان موان دو نحول الجهه الاخرى تولي اكس كبر من جوج. دونك دابا الامور مزيان ياك. تري بيان. دابا شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم؟ قلنا نرفع هادو بجوج لان ولا هادي بوزيتيف، لانه هادي الحاله الاولى بخوميير كا، هذا متيكون هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. رفعناه سيتان، هذا الرمز ما تيتبدلش، تيبقى هو لانه لي دو مومبر سون بوزيتيف. هنا الغاسين حيد مع دو تبقى غير دو. وهنا شادو هادي ايدونتيتي روماركابل. النشرة هي اكس أس 2 ناقص 4 اكس بلس 2 او كاري سي 4. تري بيان. نحولو هادشي كامل للجهة الأخرى. 12 اكس او كاري بلس 1 موان اكس او كاري بلس 4 اكس موان 4 كبر من 0. 2 اكس كاري موان اكس او كاري سي اكس او كاري. 4 اكس غادي تبقى اي 1 موان 4 سي موان 3 كبر من 0. دابا شنو خصني ندير؟ دابا خصني نحل هاد المتراجعات. وكان درت نحل هاد المتراجعة ضروري هنايا هاد المتراجعة ولات عندي متراجعة من الدرجة الثانية فيها لا غاسين لا والو. هاد النوع ديال المتراجعات تنديرو ليه طابلو سين. داكوغ، كنديرو ليه طابلو سين، ولكن قبل ما ندير ليه طابلو سين خصني انا نرجع معادلة. داكوغ، en raison x au carré plus 4x moins 3 égale 0. يعني غنديرو دلتا. شنو يساوي بي أس 2 ناقص 4 أسي؟ غادي تساوي 4 أس 2 ناقص 4 في 1 في 3 تولي 16 ناقص 12 تولي لي 4 كبر من 0. إذا إكس 1 شنو يساوي إكس 1؟ ناقص بي بلس راسين دلتا سور 2 أ. شنو تساوي؟ هي موان 4 بلس راسين 4 سي 2 sur 2 fois 1 c'est 2, moins 4 plus 2 c'est moins 2 sur 2 c'est moins 1, ça va direct. x2 de la même façon, moins b, moins racine delta sur 2a, tu le moins 4, moins racine 4 c'est moins 2, sur 2 fois 1 c'est 2, moins 4 moins 2 c'est moins 6 sur 2 c'est moins 3. Voilà. On a les solutions de Pena, d'accord? Maintenant, on a les solutions. غنمشي نكمل ناخد ورقة أخرى. فوالا. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غندير واحد طابلو سين. هنا إكس، وهنا غنمشي ندير هاد التعبير كامل هذا لي هو هذا. غنمشي نديرو هنايا إكس أو كاري بلس 4 إكس موان 3. هنا موان لانفيني، هنا بلس لانفيني. داكوغ. هنا نشوف فين بقينا هذا كينعدم في موان 1 وموان 3 بالترتيب. ها موان 3 ها موان 1. داكوغ. دابا نعطي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. فوقاش هاد التعبير غيكون بوزيتيف، ولكن خصني حتى ندير بعدا لي سين. هنا تنعرفو كيفاش نوضعو لي سين. كندير هنا في هاد البلاصة وهاد البلاصة، يعني خارج هاد لي سوليسيون اليكستيريور ديال هاد لي غاسين كنديرو لو سين ديال هنا بوزيتيف. دونك تكون هنا بلوس هنا بلوس، هنا تيكون العكس موان. دونك فوقاش غادي يكون هاد ليكسبرسيون غادي تكون كبر من زيرو، سافو بوزيتيف غتكون هنا وهنا. سافو في هاد الانترفال اللي هو موان لانفيني موان 3 وفي هاد الانترفال موان 1 بلس انفيني. داكوغ. دونك هنا بخوميير كا
خصني نعطي دابا السوليسيون. هادي ليكواسيون دابا نقدر سوليسيونها هي كاين هنا في الجدول. دونك شنو غندير اس شنو غتساوي اس غادي تكون هي السوليسيون. هاد ليكواسيون ولات على هاد الشكل والسوليسيون ديال هادي هي باينه هنايا فوقاش هادي تكون بوزيتيف هنا وهنا. دونك كندير موان انفيني موان 3 ياك مفتوح. علاش؟ لانه هنا عندي قطعا داكوغ اتحاد ماذا اونيون موان 1 بلس انفيني. ولكن هادشي كامل انتر كوا انتر هاد لانترفال هذا، لانه انا في بروميير كا خدام في لانترفال 2 بلس انفيني 2 بلس انفيني. الا جيت للجدول هنا رجعت فين غتكون 2 غتكون فشي بلاصه هنا. يعني الحلول اللي كاينه في هاد لانترفال وكاينه في هاد لانترفال وكاينه هنا تنقول تقاطع، يعني لي زيليمون اللي غادي يكونوا هنا واللي غادي يكونوا هنايا. موان في موان 3 في هاد لانترفال ما كاينش شي اعداد اللي كاين هنا في هاد لانترفال. دونك واحد الملاحظه اساسيه الا لاحظنا 2 بلس انفيني راه كاين في هاد السوليسيون، كاين هنا في هاد البلاصه. حنا قاعده تنعرفوها جميع فهمتي يكون عندي واحد لانترفال انكلو دون ان اوتر انترفال ديما لانترسيكسيون ديالهم كتكون ديما داك الانترفال الصغير ولا غيونيون ديالهم ديما تتكون هذاك لانترفال الكبير. هادي قاعده. حيت لانترسيكسيون ديال دوز انترفال شنو معنيتها؟ شنو هما الاعداد المشتركه اللي كاينه في هذا الانترفال وكاين حتى في الانترفال الاخر. راه واضحه غير من الجدول. شوف جوج فين تكون. الا جيت نشوف الانترفال 2 بلس 1 2 تكون قدام ناقص واحد. غيكون عندنا لي زينيمون اللي يكونوا كاينين هنا وكاينين في هذا الاتحاد ديال المجالين يكونوا هما اللي كاين في هذا الانترفال 2 بلس 1. لان 2 بلس 1 فين كاين في هذا ما كاينش بعدا هنايا وما نهضرش على هادي و 2 بلس 1 فين راه كاين هنايا. دونك التقاطع ديال هذا المجال مع هذا المجال غادي يبقى هو 2 بلس 1 فين. علاش؟ لانه هذا الانترفال انكلي دون هذا الانترفال. اذا هنا اس في هذه الحاله نسمي اس واحد لان باغ في البروميير كا شنو تساوي راه هي الانترفال 2 بلس انفيني. دابا غادي ندوز اس 2 اس 2 او باردون دوزيام كا. في الدوزيام كا شنو غادي نشوف هنا في الدوزيام كا؟ غادي نشوف ملي يكون هذا نيجاتيف سي اكس موان 2 الى انفيريور كالا 0 داكوغ. دونك هنا شنو يولي عندي انا ونكمل هنايا باردون. دونك هاد لابيل تيليفونيك دوخنا كاع اكس موان 2 انفيريور كالا 0 اكس تبقى في بلاصتها هاد موان 2 نحولها للجهه الاخرى تولي 2 فوالا. دونك إلا كان هاد التعبير نيجاتيف رجع لي ليكواسيون. إلا كان هذا نيجاتيف وهذا راه ديجا بوزيتيف حنا ديجا تنعرفو ان بوزيتيف راه ديما كبر من واحد نومبر نيجاتيف. دونك هادي راه توجور فيريفي داكوغ. ان نومبر بوزيتيف توجور راه كبر من واحد نومبر نيجاتيف. إذا هنا في هاد الحالة دون سو كا l'inéquation اللي هي racine 2x au carré plus 1 كبر من x moins 2 est toujours vérifiée toujours. علاش؟ لان عندي واحد نوم بوزيتيف كبر من واحد. علاش هذا نيجاتيف؟ لانه في هذا لوكا ديال هاد x moins 2 نيجاتيف est toujours vérifiée. الوغ هنايا السوليسيون ديال هادي مادام انها توجور فيريفي. فين فيريفي توجور فيريفي؟ غير في هاد الانترفال ملي يكون اكس موان 2 صافي صافي اكس كنتمن لانترفال موان انفيني 2. اذا هادي مادام انها فيريفي على هاد الانترفال موان انفيني 2 السوليسيون ديالها ديريكتومون هي هاد الانترفال اللي هو سمي اس 2 اللي هو الانترفال موان انفيني 2 داكوغ. فوالا وهاد موان انفيني 2 دونك فوالا سي بون
داكوغ دون اس 2 هي هادي. دابا غنمشي للكونكلوزيون. في اس شنو ندير؟ غادي ندير اس 1 اونيون اس 2. اس 1 هاي اس 1 اونيون اس 2. اس 1 شنو لقيت فيها؟ وديما واحد الحاجه معلومه مهمه الله يرضي عليكم، ملي دير اس 1 اونيون اس 2 ديما دير التقاطع مع دير لانترسيكسيون مع دي. حنا دي لقينا ار، متى تلقى ار بلا ما دير لانترسيكسيون مع ار، كاع لي زانترفال كاينين في ار. ولكن كون كان شي انترفال اخر خاصني ندير هنا اس 1 اونيون اس 2 ندير اخوص وندير انتر هذاك الانترفال اللي لقينا في دي. غير اوغوزمون هنا عندنا ار، غندير غير اس 1 اونيون اس 2. شنو تساوي ليا اس 1 شحال لقينا قبيله؟ 2 بلس انفيني. هي 2 بلس انفيني ياك اونيون شنو لقينا في اس 2 موال انفيني 2. إلا لاحظتو مزيان هاد الانترفال موال انفيني 2 اونيون 2 بلس انفيني راه هو ار، من موال انفيني حتى لجوج ومن جوج بلس انفيني. دونك هنا اس في الحقيقة راه هي ار، بمعنى هاد ليكواسيون هادي tous les nombres réels ils sont غادي يفيريفي هاد ليكواسيون. إذا هنا حنا لقينا اس، ماشي ديما اس ملي تلقى ار. اوغوزمون هنا لقينا ار، ممكن تلقى غير واحد لانترفال اون او لوطخ ما تقدرش تسامبليفي هاد لا غونيون. غير هاد لا غونيون هنا في هاد الحاله نقدروا نسامبليفيها، لان ملي تقول موال انفيني 2 اونيون 2 بلس انفيني يعني تتهضر لي على ار كلها. فوالا دونك سي تيرميني بور اجوردي. نتمنى هاد الريزونمون باغ ديسيزونكسيون دو كا تكونوا فهمتوا بالنسبه لهاد في هذا المثال هذا. هذه امثله سورتو تعطي لي سيونس مات، سورتو بالنسبه للينيكواسيون الثانيه لانه صراحه فيها الخدمه وفيها شويه التركيز. نتمنى تكونوا استفدتوا شير زلاف، و فوالا نوعدكم بفيديوهات او مزيد من الفيديوهات في هذا الدرس ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.